سيشهد بحر كينسو المتوهج لقاء مأساويا بين البطلين روجينا وهزيم الرعد الذي أغراه أول نصر حققه. دفع بقواته كلها لمطاردة النمور الخمسة، فاستغلت روجينا هذا الخطأ. لقد بدأت المعركة. سيدي، إنهم يهاجمون. هدفنا الصاعقة، هيا تقدموا. ماذا نفعل؟ روجينا تتجه نحو الصاعقة مباشرة. حسنا، تريد أن تخوض معي قتالا فرديا سأحقق لها رغبتها. هيا تقدموا وبأقصى سرعة. لا يا سيدي، لا تفعل. ماذا؟ لا تأخذ قرارا متسرعا تندم عليه في المستقبل. هل تريد أن تقتل؟ أوقفوا الهجوم. رماح، لا تحرك السفن حتى ننهي نقاشنا هذا ونحسم الأمر. لينكسو، ما الذي تريد أن نفعله؟ لنهرب. نهرب؟ تريد مني أن أغادر ميدان المعركة مثل فأر جبان؟ من واجبي وأنا نائب للمخطط الحربي شاهين أن أعرض عليك أفضل تصرف أراه الآن. هذا يكفي. أنت تعلم أن روجينا جاءت إلى هنا لكي تقضي علي، لذا يجب علي أن أواجهها. سيدي، هل نسيت حلمك الكبير في توحيد المجرة وإعادة الأمن إليها؟ ماذا؟ حتى تحمي هدفك الكبير عليك ألا تنجر وراء معارك خاسرة. تراجع ولا تفكر فيما ستقوله روجينا. اصمت! رماح، هيا اهجموا. أرجوك انتظر. لينكسو، انتهى الأمر، ابتعد. لن أفعل. اعذرني يا سيدي، ولكني لن أدعك تذهب إلى الموت بقدميك. أذهب إلى الموت؟ أعرف أن روجينا قوية، لكن المعركة ستحدد المنتصر. النتيجة محسومة منذ أن أغرتك روجينا بإرسال قواتك كلها لمطاردة النمور الخمسة. هذا فخ تريد أن توقعك فيه، لذا انسحب اليوم لتهاجم غدا. أنسحب لأهاجم؟ سيدي، وقوفنا هكذا أصبح خطيرا. أرجوك قرر بسرعة. حسنا، سوف نهرب منهم. شكرا لك يا سيدي لأنك وافقت على اقتراحي، وأرجو أن تسامحني لكلامي الفظ وسلوكي الوقح. لا تقل هذا، كلامك مقنع ولذا قبلت به. سنستدير ونهرب. لا يا سيدي، الاستدارة الآن خطيرة جدا. صحيح، إذن سوف نهرب إلى الأمام. سيدتي، بدأت سفن العدو تتحرك نحونا بأقصى سرعة. علقت مثل الفأر في المصيدة. أصبحوا قريبين جدا. إلى المدافع، أطلقوا النار. إذا استمروا سيصطدمون بنا. لتستعد فرقة السيوف للقتال. انعطفوا. غير العدو مساره، إنه يعبر من خلال سفننا. فهمت، لقد هربوا متظاهرين بأنهم سيقاتلوننا. حسنا، ماذا سنفعل الآن؟ استدر وطاردهم. حاضر يا سيدتي. افعل هذا بسرعة قبل أن يبتعدوا كثيرا. نجحنا في الهرب منهم. لو استدرنا لأهلكتنا ضرباتهم ولدمرت أكثر من نصف سفننا. نعم، هذا الكلام صحيح تماما. أنت مخطط رائع جدا يا لينكسو. شكرا لك يا سيدي، ولكن لم ينتهي الأمر بعد.
روجينا سوف تطاردنا. سيدي، العدو يطاردنا. يا لها من مقاتلة عنيدة، ماذا سنفعل الآن؟ دعي الأمر لي. ماذا تفعل؟ القائد كوين معك. أيها القائد، بدأ العدو بمطاردتنا كما توقعنا تماما. لقد فهمت. يبدو أن الأشياء المهملة ستصبح ذات فائدة الآن. ابدأوا العملية. مستعدون؟ سوف نجعل سفنهم المقاتلة بقايا فتات. أمامنا سفن محطمة. فهمت. هزيم يريد أن يختبئ في الحطام. الآن! ماذا؟ ستصطدم بنا. ابتعدوا من هنا حالا. اتفقت مع كوين أن يرسل مراكب صغيرة تدفع السفن المحطمة لتدمر سفنهم. إذن فقد أعددت لكل شيء. أحسنت صنعا، عمل متقن. أنا نائب المخطط شاهين، وأريد أن أظهر براعتي. لقد نجحت. تمكنوا من تدمير الكثير من سفننا. لماذا تضحكين يا سيدتي؟ اسمع، أضحك لأن هزيم لم يعجبه القتال وجها لوجه فهرب. إنها المرة الأولى التي يهرب فيها من معركة. في الجولة القادمة سأقضي عليه. انضمت سفن هزيم الرعد إلى الفرقة المتقدمة لكوين وكاوبو في الجانب الآخر من الشمس الثالثة. كانت قوات كاوبو قد خسرت الكثير من سفنها في أثناء مطاردتها للنمور الخمسة. اعذروني جميعا، لقد خسرنا الكثير من السفن بسبب إهمال وضعف خطة الحربية. أنا آسف. هزيم، لا تقل هذا يا سيدي، فالمعركة لم تنتهي بعد ونحن لم نهزم. كنا نتوقع هذه الخسائر، فخصمنا قوي، إنه روجينا. أيها القائد، نحن معك، سر بنا حتى ننتصر على الأعداء. أشكركم جميعا. سيدي، من الآن فصاعدا دعنا نأخذ قراراتنا معا. حسنا. كاوبو قتل واحدا من النمور. إذن فقد بقي هنالك 4 آخرون. قواتهم لا زالت بخير، أما قواتنا فهي ضعيفة جدا الآن. ما رأيكم أن ننسحب من المعركة حتى تستعيد قواتنا حيويتها؟ لا يمكننا أن ننسحب الآن. إذا فعلنا ذلك سنخسر ثقة كثير من الجنود الذين انضموا إلينا مؤخرا، ويجب ألا ننسى المهلة التي حددها لنا روجو. ماذا كان سيفعل شاهين في موقف كهذا؟ سيدي، ليس لدي خبرة السيد شاهين حتى أتوقع أفكاره. أجل. تفضل. ما هذا؟ اتصلت بالسيد شاهين وطلبت مشورته فأرسل إلي هذه. القائد هزيم الرعد، روجينا هي آخر أمل لجوجو، وهي مصممة على النصر، لذلك جهزت قوة كبيرة. ومن الواضح أن قواتنا الحربية لا تقارن بقواتها، لكن لا زالت لدينا فرصة جيدة لتحقيق النصر. عندما علمت أن ميدان المعركة هو بحر كينسو، وضعت خطة حربية تناسب ذلك. أرجو أن تسأل لينكسو عن تفاصيلها. عندما تنجح الخطة هاجموهم مباشرة. لينكسو، حدثني عن خطة شاهين. النمور الخمسة أمامي. فقد أصبت واحدا منهم. خبر رائع! قتل القائد كاوبو واحدا من النمور الخمسة. حقا؟ من منهم؟ أظن أنه يدعى القائد هاكي أنسا سيموني. إنه القائد نفسه الذي أصبته أنا أيضا. سأقضي على الآخرين. يبدو أنهم أقوياء جدا ولن يقتلوا بسهولة. أرجو أن يتمكن هزيم منهم.
قوات العدو هادئة تماما، ويفيد التقرير أن هنالك مذنبا سيمر من بحر كينسو قريبا جدا. مذنب؟ هل هو قادم نحونا؟ لا، سيمر من بحر كينسو ويعبره، وليس هنالك أي خطر على أسطولنا مع أنه مذنب كبير. أذكر أن شاهين مخططهم الحربي يستفيد من الأجرام، لكنه غادر سفينة القيادة الصاعقة قبل أن تبدأ المعركة. لا تهتمي لهذا المذنب، فهو لن يخيفنا أبدا. صحيح، إنهم مرتبكون وليس لديهم خطة حربية واضحة. دعينا نقضي عليهم حالا. لست مطمئنة أبدا. سيدتي، بدأت قوات العدو بالتحرك. نحونا؟ لا، إنهم يبتعدون عنا ويقتربون من المذنب الكبير. ترى ما الذي يفكرون فيه يا سيدتي؟ أظن أنني فهمت خطتهم. يريدون أن يجعلوا المذنب يصطدم بنا بطريقة أو أخرى. لا يمكنهم أن يفعلوا ذلك. بل يمكنهم. خذوا مواقعكم والزموا الحذر. هيا! حاضر. إلى الجميع استعداد. الهدف المذنب الكبير. نار! انحرف المذنب 5 درجات. نجحنا، والآن علينا الانتظار. نعم. انتباه! لتبتعد السفن كلها عن المذنب. لن نخدع بمثل هذه الحيلة الصبيانية. أيها القائد، لنشن هجوما مباشرا. ما هذا؟ اصطدم المذنب بالشمس. ابتعدوا عن الشمس حالا. لقد خسرنا أكثر من ثلثي سفننا يا سيدتي. هل النمور بخير؟ نعم، جميعا. ستقوم قوات هزيم بهجوم مباشر علينا مستغلة هذه الفرصة. أخبر النمور أن يحشدوا السفن السليمة الباقية وأن يستعدوا للمعركة القادمة. حاضر. سنرى يا هزيم. خسروا الكثير من سفنهم. سيدي، أرجو أن تأمر بالهجوم. أيها المقاتلون، أحيي شجاعتكم الرائعة التي حققت لنا الكثير من الانتصارات. أعزائي، هذه المجرة لنا، ونحن نقاتل لإنقاذها. نريد أن نقضي على الأشرار ونعيد الأمن والهدوء إليها حتى نسعد أطفالنا جميعا. لذا ساعدوني. أعتمد عليكم، فأنتم الأبطال الذين ستضعون مستقبلا أفضل للمجرة. كوين، كاوبو، شوغين، عليكم أن تقودوا هذا الهجوم. هيا هجموا! الهدف أسطول العدو. هجوم! أصبح عدد سفنهم قليلا. ما رأيك أن تكتفي بمراقبتنا من الخلف يا أبي؟ لن أدعك تحتكر النصر لنفسك. هيا أطلقوا! ها هي
هي سفينة أوهي التي تحدثوا كثيرا عن قوتها. وجهوا المدافع. الهدف في الزاوية 15 إلى اليمين. أطلقوا. لقد قضى والدي على أوهي. حسنا، جاء دورنا. اقتحموا سفينة بويو. لنقضي عليهم أيها الرجال. تاسكي، هل أنت مستعد للقتال؟ أجل. أنت القائد بويو، أليس كذلك؟ سوف أقتلك. انظروا، لقد قضيت على ثالث النمور الخمسة. اسمع أيها العجوز، أنت لست أهلا لتقاتلني. عجوز؟ ومع هذا أنت ترتعد خوفا. رأيت من العجوز؟ أين تختبئ يا هونيكار؟ أنا القائد هونيكار. صحيح أنكم قتلتم 4 من النمور، ولكن لن تتمكنوا مني. تراجعوا. ستلحق بأصدقائك الأربعة أيها القائد. أنا صخر الفتاك، هيا قاتلني. حسنا، هيا تقدم. ها هي نهايتك. شكرا لك يا تاسكي. هذا واجبي يا صديقي. صخر الفتاك قتله وينكار. لقد قتل النمور الخمسة كلهم ودمرت قواتهم المتقدمة. هزيم، لقد كبرت حقا وأصبحت رجلا. استعداد جميع القوات، اهجموا على الصاعقة. الهدف هزيم الرعد. سيدي، بقي لديهم القوة الرئيسية تقودها روجينا. إنجاز رائع أيها القائد. القتال الحقيقي لم يبدأ بعد. أيها الرجال، تقدموا بأقصى سرعة. الهدف روجينا. أخيرا حانت المعركة الحاسمة التي يترقبها الجميع. كانت الروح القتالية لدى هزيم الرعد وروجينا تلتهب مثل شموس بحر كينسو. ترى من سينتصر فيها، هزيم الرعد أم روجينا؟